الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طه الأمين، وعلى جميع إخوانه من النبيين والمرسلين، وسلام الله عليهم أجمعين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم وبارك وعظم، ورضي الله عن جميع الأولياء والصالحين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأخواتي في الله، أذكركم وأذكر نفسي بإخلاص النية لله تعالى في حضور مجلس العلم. يقول الله عز وجل في القرآن الكريم: قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم. الله سبحانه وتعالى نهى عباده عن الغلو، لأن الغلو مذموم في الشرع. الغلو قبيح لأنه يوصل إلى مجاوزة الحد وإلى الضياع والهلاك. وما معنى الغلو؟ يعني مجاوزة الحد الذي شرعه الله لعباده، مجاوزة الحد الذي وضعه الله، أذن به لعباده. هم بسبب الغلو يتعدون هذا الحد أو هذه الحدود، يتجاوزون. فالغلو مذموم والغلو قبيح، ولذلك بدأنا بهذه الآية، وفي ذلك إشارة إلى أن أهل الكتاب بسبب الغلو الذي وقعوا فيه، يعني الذين انحرفوا والذين شذوا والذين تجاوزوا الحدود، وصلوا والعياذ بالله تعالى إلى صفة المخلوق بصفة الرب، إلى وصف المخلوق بصفة الرب. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم. بسبب الغلو الذي وقعوا فيه تجاوزوا الحد، فوصفوا بعض المخلوقين بصفات الإله، بل قالوا عن بعض المخلوقين والعياذ بالله إنه هو الله، وهذا من الغلو الذي نهى الله عنه. وكذلك ورد في الحديث الشريف فيما رواه الترمذي، قال صلى الله عليه وسلم: إياكم والغلو في الدين، فإن الغلو في الدين قد أهلك من كان قبلكم. قد أهلك من كان قبلكم. إذن ينبغي على العاقل وعلى الذي يريد السلامة أن يلتزم الشرع، وأن لا يتعدى الشرع، أن لا يعرض عن الشرع، وأن لا يتجاوز الشرع، لأن السلامة، كل السلامة في اتباع الشرع، والهلاك، كل الهلاك في مخالفة الشرع. الذي يريد النجاة والذي يريد الفوز في القيامة فبمتابعة الشريعة. ولن يكون الإنسان أذكى ولا أفهم، حاشا، من رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلماذا إذن يجاوز الحد ويتعدى الحدود ويبالغ ويغالي ويعمل بخلاف ما قال الرسول وبخلاف ما قال الشرع بزعمه يريد الأحسن؟ لا، هذا ليس الأحسن، هذا عمل قبيح. الأحسن ما هو؟ ملازمة الشريعة. الأفضل أين؟ في ملازمة الشريعة. الأكمل أين؟ في اتباع الرسول صلى الله عليه وسلم. اتبع، وفي الاعتقاد لا تبتدع. العقيدة أو الشرع
الذي شرعه الله تعالى فيه كل الخير، فيه النجاة، فيه الفوز، فيه الاطمئنان، فيه الربح في الدنيا والآخرة. أما الإنسان مهما ظن بنفسه أنه يريد الأحسن والأكمل والأعلى بزعمه فتجاوز، يكون أهلك نفسه. فإذا لن يصل إلى السلامة إلا عن طريق الشريعة، لن يصل إلى المعالي والرقي إلا عن طريق الشريعة، إلا بمتابعة الشريعة. لذلك ماذا قال ربنا عز وجل؟ قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. إذا لاحظوا إلى هذا الشرط: من أراد أن يكون من أحباب الله عز وجل فليتابع الرسول صلى الله عليه وسلم، فليقتدي بالرسول عليه الصلاة والسلام، فليلتزم هدي الرسول عليه الصلاة والسلام، وليلزم تعاليم الرسول عليه الصلاة والسلام، ولا يخرج عن هدي الرسول صلى الله عليه وسلم. إذا من أراد أن يكون من أحباب الله فكيف؟ بمتابعة رسول الله صلى الله عليه وسلم اتباعا كاملا لا خلل ولا نقص فيه. من أراد أن يكون من أحباب الله ومن أحباب رسول الله عليه الصلاة والسلام فبملازمة هدي القرآن وتوجيهات النبي عليه الصلاة والسلام. لذلك جاء القيد والشرط في هذه الآية: ليكون الإنسان من أحباب الله أن يكون متابعا للرسول، لا أن يكون شاذا، لا أن يكون منحرفا، لا أن يكون زائغا فيقع في الكفر والضلال بسبب الشذوذ والانحراف، بسبب الغلو الذي يصل به إلى الكفر، ثم يزعم أو يظن أنه هو يريد الكمال، أو أنه يريد المقامات أو الترقي، أو أنه يكون قريبا من رسول الله صلى الله عليه وسلم. حاشا، لا يكون الإنسان قريبا من رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا بمتابعة الشريعة. الشريعة هي الميزان، الشريعة هي الحكم. لذلك العاقل الذكي الفطن هو الذي يلتزم بتعاليم القرآن. القرآن نهى عن الغلو، والرسول صلى الله عليه وسلم نهى عن الغلو، وقال لنا إن الغلو في الدين قد أهلك من كان قبلكم. إذن يحذرنا مما يهلكنا، الرسول صلى الله عليه وسلم يحذرنا مما يهلكنا، يحذرنا مما يؤدي بنا إلى الانحراف، إلى النار، إلى الويلات، إلى الهلاك، إلى الهوان. إذن أين النجاة؟ في متابعة الشريعة. وأين الهلاك؟ في مخالفة الشريعة. أين الأمن والأمان؟ في متابعة أوامر القرآن. وأين الضياع والخسران؟ في مخالفة تعاليم القرآن. إذن هذه المقدمة قدمناها لنظهر سلامة وفائدة ونجاة من التزم بتعاليم القرآن، وأن النجاة والهدي في ذلك، أي بملازمة القرآن والاقتداء بالرسول عليه الصلاة والسلام ومتابعة الشريعة، وأن الهلاك والخسران في مخالفة الشريعة. بعد هذه المقدمة نقول: لا يجوز للإنسان بدعوى محبة الأنبياء عليهم الصلاة والسلام أو محبة الأولياء رضي الله عنهم أن يخرج عن حد الشرع فيصف الأنبياء والأولياء بما لا يجوز. هذا ليس من العدل وليس من الإنصاف، بل وليس من محبة الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. ليس من محبة الأنبياء ولا من محبة الأولياء أن يغالي الإنسان، المغالاة أن يكون مغاليا، أن يتجاوز الحد في تعظيم الأنبياء والأولياء. مثال على ذلك من الغلو
الذي نهى الله عنه ونهى الرسول عليه السلام عنه ما يحصل من بعض أدعياء محبة النبي عليه الصلاة والسلام يصفونه بصفات الله، وهذا غلو. إذن أين العدل؟ أن نمدح الأنبياء بما فيهم، أن نمدح الرسل بما فيهم، أن نمدح الأولياء بما فيهم، بما يليق بهم. أما أن يوصف الولي بصفات النبي وأن يوصف النبي بصفات الله فهذا ضلال مبين وكفر عظيم. أن يقال عن ولي من الأولياء إنه بمرتبة الأنبياء وبفضلهم ومقاماتهم، أو أن يقال عن ولي من الأولياء إنه أفضل من الأنبياء، هذا غلو، هذا غلو. الولي ولي والنبي نبي، فلا يجوز للإنسان بدعوى محبة ولي من الأولياء أن يغالي في تعظيمه فيساويه بالأنبياء أو يرفعه فوق الأنبياء أو أن يصفه بصفات الله. مثال لذلك أيضا بعض الناس يغالون فيقولون إن الولي من الأولياء أو الإمام من الأئمة أفضل من الأنبياء، وبعضهم مراعاة لأجل الناس ماذا يقول؟ هذا الإمام أو الولي أفضل من الأنبياء إلا محمد. وحتى لو قال أفضل من الأنبياء إلا محمد هذا لا ينجيه من تكذيب القرآن، لأن الولي من الأولياء من أولياء البشر والإمام من أئمة البشر من الأولياء العلماء لا يساوي الأنبياء، لا يساوي آدم ولا نوح ولا إبراهيم ولا داود ولا أيوب ولا يعقوب ولا سليمان ولا محمد عليهم الصلاة والسلام. فالبعض يطلق يقول إن الولي أفضل من الأنبياء، وبعضهم يقول أفضل من الأنبياء إلا محمد. هذا كافر وهذا كافر. لماذا؟ لأن الولي من أولياء البشر لا يساوي الأنبياء ولا يفضل الأنبياء. اسمعوا وانتبهوا معي. هذا الإمام الطحاوي الذي هو من الحفاظ الأئمة العلماء الفقهاء، له شهرة واسعة في الدنيا، وهو من أئمة السلف وأدرك جزءا من وقت الخلف. أبو جعفر أحمد بن سلام الطحاوي الوراق في عقيدته المشهورة بالعقيدة الطحاوية، وهي عقيدة كل المسلمين في الشرق والغرب، وقد أقبل السلف والخلف عليها واعتنوا بها حفظا وشرحا وتأليفا تعليقات عليها وتحفيظا للطلبة وعملا على توسعتها ونشرها. هذه العقيدة الطحاوية الذي ذكر هذا الإمام الحافظ، هذا الإمام الفقيه، هذا الإمام الشهير أحمد بن سلامة، هذا ذكر في هذه العقيدة في أولها قال: أما بعد فهذا ذكر بيان عقيدة أهل السنة والجماعة. يعني ليس خاصا بالمذهب الحنفي وحده، لا، بل هي عقيدة أهل السنة في الأرض. ماذا قال في هذه العقيدة؟ اسمعوا. قال: ونقول نبي واحد أفضل من جميع الأولياء. نقول نبي واحد أفضل من جميع الأولياء. وفي القرآن ماذا جاء؟ في سورة الأنعام الله عز وجل ذكر عددا من الأنبياء بأسمائهم، ثم جاء بعد ذكر أسمائهم، انتبهوا واسمعوا للآية: وكلا فضلنا على العالمين. يعني هؤلاء الذين ذكروا بأسمائهم والذين لم يذكروا من الأنبياء بأسمائهم الله فضلهم على العالمين. وكلا فضلنا على العالمين، فكل نبي وحده أفضل من كل العالمين مما سوى الأنبياء. لماذا نقول مما سوى الأنبياء؟ لأن الأنبياء عليهم الصلاة والسلام بعضهم أفضل من بعض، وهذا حق. نحن الآن انتبهوا، عن الأنبياء نتكلم، الأنبياء الرسل بعضهم أفضل من بعض، نعم. أما أولياء البشر لا يفضلون على نبي من الأنبياء. الله ماذا قال في تفضيل بعض الأنبياء على بعض الرسل على بعض؟ الله يقول في القرآن الكريم:
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض. تفضيل بعض الأنبياء على بعض هذا حق، لأن القرآن أثبته. وهذا التفضيل بين الأنبياء يكون بالدليل أو بما ورد، لا بالرأي والتشهي. لا، يعني ليس أنت أو أنا برأينا نفاضل بين الأنبياء، لا. إنما مثلا الرازي رحمه الله يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم أفضل من كل الأنبياء ومن كل الرسل ومن كل العالمين بالإجماع، هذا ما فيه كلام. أما هم الأنبياء فيما بينهم بعضهم أفضل من بعض. لذلك قال أبو هريرة رضي الله عنه، وهو عبد الرحمن بن صخر، والذي أخذ وعاءين من العلم من رسول الله صلى الله عليه وسلم. اسمعوا ماذا يقول: خيار الأنبياء 5: محمد، إبراهيم، موسى، عيسى، ونوح. ثم ماذا قال؟ وخيار 5 محمد عليهم الصلاة والسلام جميعا. إذن تفضيل بعض النبيين على بعض هذا حق، لأن القرآن أثبته وفي الحديث ورد وعليه الإجماع. لكن نحن في ماذا نتكلم الآن؟ في من فضل وليا من أولياء البشر والعياذ بالله على نبي من أنبياء الله. لذلك قلنا إن كل نبي وحده أفضل من كل العالمين مما سوى الأنبياء. ولذلك قال العلماء إن من فضل وليا من أولياء البشر على نبي من الأنبياء فهو كافر، لأنه كذب القرآن وكذب الإجماع. فإن قيل لكم فما تقولون في حديث، وانتبهوا هذا حديث مكذوب الذي أحذر منه الآن، على زعمهم يقولون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم علماء أمتي أفضل من أنبياء بني إسرائيل أو كأنبياء بني إسرائيل. هذا مكذوب، هذا كذب على الرسول، هذا افتراء على الرسول صلى الله عليه وسلم. كنا في الدرس السابق حذرنا من بعض الأحاديث المكذوبة على الرسول صلى الله عليه وسلم، وهذا من جملتها. وأيضا بعض الناس اليوم وغدا وبعد غد ربما ينشرون أحاديث مكذوبة، منها يقولون من بشر أمتي برمضان كان معي في الجنة، أو أعتقه الله من النار، أو كذا. يركبون تركيبات الرسول ما قالها صلى الله عليه وسلم. ومن هذه التركيبات والأكاذيب والافتراءات قول بعض الدجاجلة والعياذ بالله، يقولون قال رسول الله على زعمهم والرسول ما قال. يقولون قال رسول الله يقولون علماء أمتي على زعمهم أفضل من أنبياء بني إسرائيل. هذا كفر. وكيف ينسبونه إلى الرسول؟ يعني نسبته إلى الرسول كفر وقوله كفر. لماذا؟ لأنهم بهذا الكلام نسبوا الكفر إلى الرسول. الرسول حاشاه أن يفضل أولياء هذه الأمة على أنبياء بني إسرائيل. الرسول يكذب القرآن؟ حاشا. الرسول عليه الصلاة والسلام على قلبه نزل القرآن العظيم الشريف المجيد المقدس المعظم المبارك على قلب رسول الله صلى الله عليه وسلم نزل. فهل الرسول صلى الله عليه وسلم يليق به بزعمهم أن يكذب القرآن؟ حاشا. الله في سورة الأنعام قال وكلا فضلنا على العالمين. فكيف ينسبون إلى الرسول أنه قال علماء أمتي أفضل من أنبياء بني إسرائيل؟ وبعضهم يرويه على زعمه بلفظ كأنبياء بني إسرائيل. فالذي يساوي بين الأنبياء والأولياء من البشر هذا ليس من المسلمين، أو يفضل أولياء البشر على الأنبياء هذا ليس من المسلمين. الأنبياء عليهم الصلاة والسلام يوحى إليهم، الرسل يأتون بشرع جديد، والنبي يأتي يوحى إليه ويؤمر بالتبليغ ويؤمر باتباع شرع الرسول الذي قبله أو في زمانه. الولي لا يحصل له ذلك. الولي فرد من أفراد الأمة يكون تابعا للنبي. فكيف يفضل العالم أو الإمام أو الولي من البشر على الأنبياء؟
هذا تكذيب للدين، تكذيب للقرآن، تكذيب للإجماع. رأيتم هذه مسألة من مسائل الغلو، من مسائل الغلو التي يصل بها بعض الناس إلى تكذيب الدين والعياذ بالله تعالى. فحاصل المسألة أننا نحب الأولياء ونحترم الأولياء ونمدح الأولياء، لكن بما فيهم، بما يليق بهم. هم أولياء ليسوا أنبياء، فلا نصف الأولياء بصفات الأنبياء ولا نصف الأولياء بصفات الله، هذا تكذيب للدين. إنما نحبهم نمدحهم لأنهم أحباب الله. من هو الولي؟ شرحنا في مجلس سابق وعرفنا من هو الولي، وتكلمنا عن الكرامات وذكرنا شروط الولاية. الولي هو الإنسان المسلم المستقيم في شريعة الله باطنا وظاهرا، ويكثر من نوافل الطاعات، هذا الولي. فكيف يفضل الولي على الأنبياء؟ كيف يفضل الولي على إبراهيم، على آدم، على أيوب، على داود، على يعقوب، على سليمان عليهم الصلاة والسلام؟ من هنا كما قلت لكم قال العلماء: من فضل وليا من أولياء البشر على نبي من الأنبياء فقد كفر، لأنه كذب القرآن وكذب الإجماع. وكذلك من مسألة الغلو التي هي عند بعض الزنادقة على زعمهم، فكانت تدور على العلماء والمشايخ والأطباء وتأخذ الأسباب والعلاج فلا يحصل لها حمل. على زعمهم ذهبت إلى ولي من أولياء الله فنظر في اللوح المحفوظ على زعمهم، انتبهوا هذا كذب وافتراء ودجل وضلال. على زعمهم نظر إلى اللوح المحفوظ فقال لها: أنت قد قدر الله لك، يعني على زعمهم في الأزل، يعني الله شاء لها وقدر لها في الأزل أن لا يكون لك أولاد. فمد يده بزعمهم إلى اللوح المحفوظ ومحى المقدر الذي هو مقدر لها، وكتب هو على زعمهم في اللوح المحفوظ أن فلان يكون لها ولد، فحملت بعد مدة وولدت. أي سخافة هذه؟ أي دجل هذا؟ أي زندقة هذه؟ أي كفر بواح صراح! لأن الذي يعتقد أو يقول بأن تقدير الله الأزلي يتغير، أو الذي يقول بأن مشيئة الله تتغير، جعل الله مخلوقا، الله حادثا. ثم تعرفون لهؤلاء الزنادقة ما معنى ما قالوه في هذه الحكاية الملفقة المكذوبة المركبة السخيفة الساقطة، وعلى من وضعها من الله ما يستحق. تعرفون ما معنى هذا الكلام؟ أن هذا الولي غير في تقدير الله الأزلي، أو أن هذا الولي غلب الله بزعمهم. هل هذا يرضاه مسلم؟ لا والله. هل هذا يرضاه مؤمن؟ لا والله. بل هذا كافر زنديق، وإن ادعى الإسلام، وإن ادعى المشيخة، وإن ادعى الولاية، وإن ادعى الطريقة، وإن ادعى المقامات والكشف والأحوال، وأنه من أتباع الأولياء والأقطاب. هو عدو الله وعدو الأنبياء وعدو القرآن وعدو الإسلام وعدو الأقطاب والأولياء. لأن الأولياء لو رأوه ولو سمعوه ما قال لقالوا للحاكم أن ينفذ فيه ما يستحق، أن ينفذ فيه ما يستحق. وهكذا بعض الدجاجلة وصفوا مشايخهم، قالوا إن فلان بزعمهم عن أحد المشايخ هو كالصمدي، أي كرب العالمين على زعمهم. وبعض أدعياء الطريقة الآن في عصرنا لهم وجود في لبنان وفي سوريا وفي الأردن وفي عدد من البلاد. هؤلاء أهل الحلول والاتحاد يتسترون بأحد الأولياء الصالحين وهو منهم براء، وهو الشيخ علي نور الدين اليشرطي. الشيخ علي نور الدين اليشرطي بريء منهم، وكان يحذر من هؤلاء الذين انحرفوا وكانوا ينتسبون إليه وانحرفوا في حياته، فصار يحذر منهم قبل أن يموت. بعض هؤلاء ماذا قال من شدة الغلو عندهم في المشايخ؟ قال: يجب على المريد
أن يعتقد في شيخه أن الله تجلى له في صورته، وأن شيخه هو المتصرف في حياته ومماته. لعنة الله على من يقول ذلك، لأنهم وصفوا الشيخ بصفات الله، جعلوا الشيخ يحيي ويميت. والله ماذا قال في القرآن؟ قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. لله يعني لله تعالى هو الذي انفرد بالخلق والإيجاد، بالإحياء والإماتة، لا شريك له في بقية الآية، يعني لا شريك له في ذلك. إذا انتبهوا من الغلو ومن مجاوزة الحد، فالسلامة والنجاة والفوز والأمن والأمان والترقي والحصول على البشائر في متابعة الرسول صلى الله عليه وسلم، وليس في مخالفة الرسول، في اتباع الشرع وليس في معارضة الشرع. إذن الغلو ممنوع في الشرع، الغلو مذموم في الدين. القرآن نهى عن الغلو، والرسول عليه الصلاة والسلام حذر من الغلو. ومن الغلو أيضا ما يقوله بعض أدعياء محبة النبي صلى الله عليه وسلم، والنبي منهم براء. ماذا يقولون والعياذ بالله؟ النبي هو الأول والآخر والظاهر والباطن. هنا في بيروت كان أحد أدعياء المشيخة، وكان يتستر بالطريقة، وكان يلبس الثوب المعروف عند أهل بيروت بالعامية يسمونه القمباز، وكان يضع الطربوش الأحمر ويضع عليه هذه الشرخانة الصفراء. هذا هنا في بيروت. ماذا كان يقول والعياذ بالله عن رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ يقول النبي هو الأول والآخر والظاهر والباطن. هذا كذب الله، لأن الله ماذا قال في سورة الحديد عن ذاته المقدس؟ هو الأول والآخر والظاهر والباطن. فماذا يكون فعل هذا المدعي الذي يدعي أنه شيخ 4 طرق؟ كان يدعي أنه شيخ 4 طرق في بيروت. انظروا ما ورد في القرآن أنه من صفات الله تعالى أطلقه على رسول الله، حاشا، والرسول عليه الصلاة والسلام لا يرضى بذلك ولا يفرح به ولا يقره، بل الرسول يكفر من يصف الرسول بصفات الله تعالى. وبعض هؤلاء الذين غالوا وتجاوزوا الحد قالوا والعياذ بالله الرسول يعلم كل ما يعلمه الله، وهذا تكذيب للقرآن. الله ماذا قال؟ وهو بكل شيء عليم. ما قال هو والرسول، قال وهو بكل شيء عليم. والذي يقول الرسول يعلم كل ما يعلمه الله كأنه يقول الرسول هو الله، كأنه يقول الرسول، حاشا، كأنه هو على زعمه يقول الرسول قادر على كل شيء، وهذا تكذيب للقرآن، هذا خروج عن الدين والقرآن. لذلك نقل الفقيه العلامة الشافعي مفتي المدينة المنورة قبل نحو 100 سنة، وهو السيد الشيخ أحمد البرزنجي الحسيني. هذا كان من أهل السنة، ليس من المشبهة المجسمة، ليس ممن يكفرون الأمة، ليس ممن يكفرون من يتوسل ويتبرك، لا، كان من علماء أهل السنة. له كتاب غاية المأمول في علم الرسول صلى الله عليه وسلم. في هذا الكتاب ماذا قال هذا المفتي السيد أحمد البرزنجي الحسيني في هذا الكتاب؟ قال من ساوى بين علم الله وعلم الرسول فهو كافر بإجماع الأمة. إذا انتبهوا، نمدح الأنبياء، نعظم الأنبياء، لكن بما فيهم، لا نصفهم بصفات الله، ونمدح الأولياء ونعظم الأولياء لكن بما فيهم، فلا نصفهم بصفات الأنبياء ولا بصفات الله. هذا الاعتدال وهذا الإنصاف. وأما الغلو فطريق الهلاك. اللهم اختم لنا بالهدى وارزقنا تمام
متابعة الرسول وكمال الاقتداء بالرسول صلى الله عليه وسلم. فرج عنا وعن المسلمين، واختم لنا بكامل الإيمان. اشفنا واشف مرضانا يا رب العالمين، اشفنا واشف مرضى المسلمين. اللهم فك أسر المأسورين من المسلمين المظلومين. اللهم ربنا إلهنا ارحم الموتى المسلمين. اللهم ارفع البلاء والوباء والغلاء والغلبة والأخطار وسيء الأسقام والأمراض والحروب عن المسلمين. اللهم ارفع ذلك عن المسلمين. اللهم يسر أمورهم واشرح صدورهم وفرج عنهم وخفف عنهم. اللهم يا ربنا يا إلهنا يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين، بلغنا رمضان وأعنا على الصيام والقيام، وأعتق رقابنا من النار، وأكرمنا برؤية ليلة القدر يا رب العالمين، وأكرمنا برؤية نبيك المصطفى عليه الصلاة والسلام، واختم لنا بكامل الإيمان. اللهم أحينا على السنة وأمتنا وابعثنا عليها، واجعلنا خداما لها إلى الممات. اللهم أنبت أولادنا نباتا حسنا، أصلح أحوالهم، اهدهم وفقههم. اللهم فقههم في الدين. اللهم فقههم في الدين. اللهم فقهنا وإياهم في الدين، واجعلنا وإياهم حراسا للدين، خداما للإسلام، عاملين على نشر عقيدة نبيك المصطفى. وفقنا وإياهم لكل خير، احفظنا وإياهم والمسلمين من كل شر وضير، إنك على كل شيء قدير، والحمد لله رب العالمين. اللهم أعط من معنا الآن في هذا الموقع والمسلمين سؤلهم من الخير، فرج عنا وعنهم وعن المسلمين، بلغنا وإياهم والمسلمين آمالنا من الخيرات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.